ده دساس. دساس يعني ايه؟ ده نوع من انواع التعابين يا جماعه اسمه ساند بو. ما تخافش السواق هيعض. ده لو سبته هيغطس جوه الرمل. سيبه كده. بص كده، هوب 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 هوب. ده ممكن يغطس جوه، ده ممكن يغطس جوه يا جماعه بالكامل. ده بيلف على صباعي. بص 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 بص. هو لسه صغير على فكره. ده بيقرص جامد اقسم بالله. ده قارص. بص بص ما بينزلش. فاكرني شجره؟ انا شجره. شفت هو فاتح بقه ازاي؟ هو معتقد ان احنا هنهاجمه او شيء. بص بص يا عم انا ما اضمنش. ده بص بيهاجم ازاي اصلا. عضك ايه؟ عضك؟ لا الحمد لله. امسكه. هو عايز يغطس في الرمل باي طريقه. امسكه. بص هو كده كده غير سام، فما فيش اي مشكله ان احنا نطلق